نزيدو دابا لامبارفي. لامبارفي بارفي هي مثالي او تام. امبارفي غير تام ولا غير مثالي، غنسميوه الماضي الغير تام. ومن سميتو تفهم. لو باسي كومبوزي اللي شفنا، اللي يلا شفنا دابا لو باسي كومبوزي كان تام، الفعل كيسالي. غير تام الفعل ما كيساليش، يعني في الماضي ولكن الفعل كيكمل معانا، كيكون باقي. فعل باقي كيدار، كان كيدار في الماضي وباقي كيدار حتى دابا، ويقدر يكون يبقى يدار حتى في المستقبل، الله اعلم. اوكي، لامبارفي الماضي غير تام. بالنسبه لهاد لامبارفي حالو ساهل، يعني عندنا حنا في الدارجه غتفهموه ان شاء الله. امتى كيتستعمل؟ كيكون عندنا حدث طرا في الماضي، من سميتو راه ماضي، طرا في الماضي وطرا في مده، طرا في واحد المده، يعني طرا وتكرر، طرا وتعاود وتعاود بحال شي عاده كانت كدار، فهمتي؟ ولا طرات في الماضي وطرات في على مرات متعدده، فهمتوا؟ يعني ما طراتش مره واحده بحال الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي كيطرا مره واحده وكيسالي. هاد لامبارفي كيطرا وكيبقى يتعاود. وكاين جوج حوايج، الفعل اما يقدر يكون سالا، واخا كيقول لك غير تام راه يقدر يكون سالا، الفعل سالا بحال الباسي كومبوزي، يقدر يكون ما سالاش، باقي معانا. وانا نعطيكم مثال، جوج امثله، نعطيكم جوج امثله وتفهموا. لامبارفي غنشوفوا شكلو بعدا قبل ما نعطيكم الامثله، نشوفوا كيفاش كيتصرف ونعطيكم بالدارجه كيفاش كنقولوا ليه. بالنسبه للجو، tu, il, elle, on, nous, vous, il و elle. المهم غناخدو مونجي، حنا ناخدو مونجي كناكل، كنشدو مونجي كنكتبو حتى لهنا. لا ما ناخدوش مونجي، علاش مونجي فيها المشكله ديال او، خاصنا نزيدو او، ما نشدوش مونجي. نشدو مثلا بارلي. بارلي هي الدوي، بارلي هي الدوي. غنديرو بار بحال هكا، بارل كنحيدو هادي كنضربو عليها بحال هكا، كنكتبو بارل بحال هكا، بارل كلشي على داكشي اللي نزيدو. لامبارفي غير مركب، كيتكون من فعل واحد. ياك كنزيدو في الاولى في جو كنزيدو اي، في تو كنزيدو اي، في إل كنزيدو اي تي، في ال كنزيدو اي تي، في اون كنزيدو اي تي. هادو بثلاثهم بحال. في نو كنزيدو اي او ان اس، في فو كنزيدو اي او زد، و في هادي كنزيدو ا اي او ان تي. اش كتعطينا؟ جو بارلي، tu parlais, il parlait, elle parlait, on parlait, nous parlions, vous parliez, il ou elle parlait, il parlait, elle parlait. فهمتوا؟ هادو هما النهايات فيهم في لامبارفي. كتبوا هادشي وعقلوا عليه، خاصكم ماشي تحفظوا ولكن يجي مع التمارين والخدمه وداكشي وكثره المشاهده، تشوفوا هاد الحوايج مرة وتكرارا غيجي داكشي. دابا نشوفوا جوج امثله. اش كتعني هاد جو بارلي؟ بالدارجه عندنا
بالدارجه ملي كنكون لامبارفي بالدارجه بحال مثلا الباسي كومبوزي اللي شفنا. كليت، قلت جي مونجي، كليت، شربت، طحت، مشيت، جيت، طلعت، نزلت. فهمتوا؟ هذه لا. لامبارفي كنت كندير، كنت كندير ماشي درت. كنت كندير ماشي شربت. كنت كنشرب، كنت كناكل، كنت كنطلع، كنت كننزل، كنت كنطيح، كنت طاطاطا، كنت طاطاطي. اوكي، كنت دد هذا هو لامبارفي في الدارجه. بالعربيه كنت اكل، كنت اشرب، كنت العب، كنت ادرس، كنت اتطا ماشي درست، قرات، اكلت. هذا باسي كومبوزي. اكلت، درست، قرات، نزلت، طلعت، شربت اتاي بالنعناع. انتم فهمت. هذه لا، هذه كنت كندير الحاجه، كنت كندير بحال هذيك. هذيك كنت كتعطيك واحد العاده، واحد الحاجه كانت كتكرر. فهمتي؟ دارت ماشي مره واحده، دارت وتعاودات. اما ملي كتقول درت، دارت مره كتعطيك تبين بان دارت مره. ملي كدير لامبارفي كتبين بانها تكررات الحاجه، دارت وتعاودات، دارت وتعاودات. كنت كندير شي، كانت عندي عاده انني كنت كندير واحد الحاجه. كنت كنقرا ماشي قريت. ملي كنقول قريت نقدر نكون قريت مره واحده. مثلا قريت، قريت في لافاك، تقدر نكون عام واحد اللي قريت في لافاك، تقدر نكون غير حصه وحده وجراو عليا. قريت ما بينتيش المده. ولكن ملي قلتي كنت كنقرا في لافاك، ملي خدمتي لامبارفي كنت كنقرا، يعني راه ما قريتيش مره، قريتي بزاف د المرات في لافاك. يعني تقدر تكون سنين، تقدر تكون بزاف د المرات. المهم بعدا ماشي مره واحده. اما ملي كدير الباسي كومبوزي كتبين غير مره واحده. هذا هو الفرق بيناتهم. وغنشوفوا ملي نساليو دابا نشوفوا الفرق بيناتهم مزيان ان شاء الله بامثله، وتفرزوا مزيان الفرق بيناتهم. المهم دابا شفنا، غنشوفوا دابا قلنا جوج حالات في لامبارفي. الحاله الاولى، علاش قلت لكم الفعل يقدر يكون مثالي يقدر يكون ما سالاش. الحاله الاولى جو مونجي، اللي هي كنت كناكل. جو مونجي لي بونبون، لي بونبون اللي هما الفانيد. كون، كون هي ملي. جيتي، جيتي هي كنت، لو فيرب اتر في لامبارفي. جيتي بوتي، بوتي هي صغير. جو مونجي قلنا هي كنت كندير واحد الحاجه، ومونجي هي كتاكل، يعني كنت كناكل. جو مونجي كنت كناكل الفانيد لي بونبون. كون ملي. جيتي كنت بتي صغير، يعني كنت كناكل الفانيد ملي كنت صغير. هذه واش عاده ولا ماشي عاده؟ عاده. ولكن واش سالات ولا باقه؟ سالات. شنو اللي كيبين لنا انها سالات؟ هي ملي كنت صغير، يعني دابا راه كبرت ما بقيتش كناكل الفانيد. فهمتوا ولا لا؟ يعني عاده كانت كطرى ملي كنت صغير. هاد العاده دابا ممكن تقدر تكون باقه، ممكن تكون باقه ما بقاش، ولكن المعنى اللي كيوصلنا بانها ما بقاتش ملي كنتي صغير. حيتاش كل كنتي نيت باقي دابا كتاكل، كل خدمتي لو بريزون وتقول انا كناكل الفانيد بزاف، كناكل الفانيد. ما تخدمش كنت كناكل الفانيد ملي كنت صغير، حيت ملي درتي كنت كناكل يعني واحد العاده وسالات. اوكي. مثلا السؤال زعما المثال الثاني ديال انه كيبين لنا بان الفعل باقي سميتو. تقول j'étudiais. سمحوا لي. j'étudiais هي كنت كنادرس، كنت ادرس. j'étudiais، étudier هي كدرس. j'étudiais كنت كندرس. في لا الفاك هي الجامعه، في لافاك. j'étudiais à la fac هي كنت كندرس في لافاك، كنت كنقرا في لافاك. وسكتنا، ما قلناش واش دابا باقي كنقرا ولا لا. ممكن نكمل الجمله ونقول j'étudiais à la fac مثلا de Casa, la fac de Casa, et j'y suis toujours.
جي étudié à la fac de Casa et j'y suis toujours. هادي كنت كنقرا في لافاك. دو هي ديال، كازا هي الدار البيضاء كازا، اي و هاد جي سوي جو سوي هي انا اكون، وهاد ايكغيك فيها جي سوي انا كاين فيها توجور ديما، وانا كاين فيها ديما، زعما انا ديما باقي، زعما راه باقي كنقرا فيها. هاد توجور كتعني باقي، بحال كتعني هي توجور حرفيا كتعني ديما، وكتجي حتى بمعنى باقي، انا باقي فيها. جي سوي توجور انا راه فيها دي باقي، انا راه باقي فيها جي سوي توجور. وهاد ايكغيك باقي نشوفوها ونديروا على دروس وامثله، يعني درتها لكم دابا باش تفهموا المثال بانني واخا خدمت لامبارفي راه باقي كنقرا، واخا قلت كنت كنقرا في لافاك ولكن راه باقي حتى دابا باقي كنقرا فيها. فهمتوا؟ يعني راه باقي فيها. يعني هنايا شفنا المثال ديال ان الفعل سال كان كيطرا في الماضي وسال، وهنا شفنا ديال الفعل ديال انه كان كيطرا في الماضي وباقي كيطرا. يعني في كلتا الحالتين يمكن لنا نخدموا لامبارفي. اوكي، وهادشي اللي عطا الله بالنسبه لامبارفي. دابا نمسح لكم، راه ماشي شي حاجه نتوما بغيتو تصدعوا راسكم، ملي تجيك في راسك الفكره ديال بغيتي تقول كنت كندير شي حاجه خدم لامبارفي، ملي تجيك الفكره ديال بغيتي تقول درت شي حاجه خدم الباسي كومبوزي. صافي، هادشي انا باش تعلمت، باش نكون معكم صريح. يعني ما نبقاش نصدع راسي ولا والفعل واش طرا في الماضي، انا نبقى كنتسنى، انا باغي ندوي دغيا، نبقى نتسنى تنشوف واش الفعل طرا والتعاود ولا ما طراش. صافي كنترجم من دماغي من الدارجه اللي سميتو كنقول، ومع الوقت صافي كتلصق لك في دماغك بكثره الممارسه، داكشي كتولي تقولها تلقائيا فطريا كتولي تقولها، ما تحتاج كاع تبقى تفكر وتضيع الوقت. المهم دابا نشوفوا الفرق بيناتهم بين لامبارفي، واخا دابا راه كنظن بان لكم الفرق، ولكن نعطيو امثله ونشوفوا الفرق بيناتهم. سمحوا لي الفيديو طويل، ما نبقاش ما نديرش فيه مونتاج بزاف، يعني انا ديجا ما كنديرش المونتاج على باز، ما كنديرش المونتاج بزاف في فيديوهاتي، دونك فوالا. المهم انكم تستافدوا المونتاج وداكشي، ما سي با مون تروك، فوالا. غناخذوا نفس الجمله، غناخذوا جمله وحده في الباسي وفي في الباسي كومبوزي وفي لامبارفي، جمله وحده وتفهموا منها ان شاء الله، باش ما نطولش هذا الفيديو. وهادشي راه نشوفوه عاوتاني ونشوفوا تمارين ونخدموا مزياناش. اوكي، جي مونجي اون بوم. جي مونجي كليت اون واحد بوم تفاحه، كليت واحد تفاحه. هاد اون ماشي حرفيا كتعني واحد، تسمعوني قلت واحد وحده كتعني وحده مؤنثه. كليت وحده تفاحه، حنا ما كنقولوش في الدارجه وحده، علاش كنترجموها بواحد، اما هي راه وحده. كليت وحده تفاحه. جو مونجي اون بوم، كنت كناكل وحده تفاحه، بين قوسين واحد تفاحه. المهم كنبغيش نكون نشرح عاوتاني التل بحال بنادم كيفهم والو. كنبغيش نبقى نشرح بزاف. المهم هنا كليت تفاحه، هنا كنت كناكل واحد التفاحه، هنا كليت واحد التفاحه، انا كنت كناكل واحد التفاحه. شنو الفرق؟ بالدارجه شنو الفرق؟ كاين فرق، ماشي الفرق ما كاينش في المعلومه، كاين في شنو الشخص كيحاول يوصل لنا. ملي كنقول كليت التفاحه هنايا ما عطيش اهميه للوقت، المده، شحال ديال المده دازت. كليت تفاحه، نقدر نكون كليتها في ساعه، نقدر نكون كليتها في دقيقه، ما محددش الوقت. اوكي، وبينت بانني درتها مره واحده، كليت تفاحه مره واحده. فهمتي؟ اول حاجه ما عطيتش اهميه للوقت، ثاني حاجه بينت ان الفعل دار مره واحده، تكلت التفاحه مره واحده. هنا لا، هنا جو مونجي اون بوم. فهمتوا؟ جو مونجي اون بوم اللي هي كنت كناكل تفاحه. عطينا اهميه للوقت، بينا بان استغرقات واحد المده، راه كنت كناكل فيها، يعني استغرقات واحد المده، بينا ماشي بطريقه واضحه ولكن بطريقه خفيه. و ثاني حاجه بين ان الفعل
تكرر. كنت كناكل، يعني نقدر نكون كليت نصها وخليت النص الاخر حتى العشيه ولا حتى الليل وعاودت كليت، ممكن. يعني كاين احتماليه ان الفعل دار 2 المرات ولا 3 ولا الله اعلم. هذا هو الفرق بيناتهم، بين اتر، بين باسي كومبوزي، باسي كومبوزي، وبين لامبارفي. وكنظن غنحبس هنايا بالنسبه للفرق بيناتهم، حيت راه ما يمكنش تلقاو شرح ادق من هادشي بلغتكم الدارجه، راه ما يمكنش. كنتمنى انكم تشدوا، وهادشي خاصو ماشي صافي تفرجتوا دابا راه صافي فهمتوا وغتقدروا تستعملوا لامبارفي والباسي، لا، خاصكم تدريب تدريب تدريب. كيف ما انا راه فهمتوا المره الاولى ملي قريت وداكشي فهمتوا، ولكن باش نولي نستعملو خاصك تدريب وتخطا وتعاود دوي وتصلح. داكشي الهضره، خاصكم تهضروا، السمع والهضره ضروري.